Coucou البنات، مرحبا بكم، ان شاء الله راكم كامل بخير. اليوم انا رايحين نديرو وصفه. اليوم رايحين نتعرفوا على محلات ابو مجد المتواجد بعين تاقروت، مختص ببيع الاواني المنزلية، ولكن عنده une spécialité واحدة اخرى اللي هي تشليل وتصليح وتعديل وتجديد واضافه لمسات جديدة على الصينية وكل ما هو نحاس. كما تعرفوا النحاس راه رجع tendance، كان في الثمانينات ما كانش دار تدخلي لها ما تلقايش النحاس. رجع لنا دوكا في هذا الوقت راه رجع tendance، وعلى هذا كاين امهاتنا اللي راهم مخبيين السنية وحابين يديروا فيهم لمسه جديدة، حابين يشلوهم، حابين يخليو اللون تاعهم يرجع من argenté لل doré. سيد كريم بعين تاغروت وفر لكم هذا الخدمة، يعني بلا ما تتعبي راح تروحي تتواصلي معاه عبر رقم الهاتف والله عبر صفحته على الفيسبوك، راح يعطي لك موديلات متنوعة. أنا جبت لكم بعض الموديلات. أنا كنت خدمت عنده زوج سنية، يعني ما شاء الله معاملة خدمته متقونة و confiance. انا راح نخلي لكم صفحته على الفيسبوك، نخلي لكم رابط الصفحة تاعو، وراح نخلي لكم رقم الهاتف تاع السيد كريم، وثاني راح نخلي لكم موقع المحل على ال Maps، هكذا باش اي وحده تكون حابة تتواصل مع سيد كريم ولا تروح تزور المحل تقدر توصل ليه باسهل الطرق. انا في اخر الفيديو ان شاء الله راح نخلي لكم السنية زوج اللي خدمتهم عنده، يعني خدمة ما شاء الله، كانوا في l'argenté، عاود دار لي فيهم لمسه جديدة في les côtés ورشهم لي ولا شلهم لي بال doré. انا نخليكم مع هذا الصور ونقول لكم نتمنى ان شاء الله انه الفيديو هذا يكون نال اعجابكم، ودخلوا صفحة محلات ابو مجد، ديروا له الدعم، ديروا اعجاب بالصفحه باش تدعموه، وهكذا دايما رايحين تكونوا مع جديد. راح نخليكم مع هذا الصور ونقول لكم نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، وصفات وتدابير وجولات واكتشافات جديدة. هيا سلام البنات.